انا احد المجربين. لا ابي عشان يعرف من البدايه انا ابي كذي وخلاص، هو راح يتاسس ويمشي على هذا الشيء. الطير اول ما يقوم يبحث عن اكله، ممكن يحصله بدقيقه، ممكن يحصله بدقيقتين، ممكن يحصله ب10 دقائق. العلاقه بيني وبين الطير تمام. عرف شنو انا ابي، وصلت حق اللي انا ابيه. اي احد. ايش؟ انا انا اسئلتي راح تكون على مفهوم تنظيم الاكل، ان في وايد يا سلام. ناس فاهمه موضوع تنظيم الاكل ان انا اجوع الطير. فابي اوضح صوره تنظيم امم الاكل من عن طريقك انت بحثت. انا النهج اللي ماشي عليه عن تجارب، وتجاربي قلت لك اياها انا، وانت بحثت وطبقت وطابقت، قصدي نعم. طابقت. شنو صحيح. شفت بالنسبه لتنظيم الاكل اللي انا كنت اسويه؟ هل كان يطابق الدراسات اللي قاعد تنحط ولا تختلف عنهم؟ نفسها تقريبا نفسها، يعني ما في يمكن ايش في اختلاف هناك؟ ما لا، ما في اختلاف كبير ما يعني، في مره اختلاف. وافق. لا. زين. بالنسبه لتنظيم الاكل اللي انت شفته، للمنظمه اللي سوته حق الطيور، اللي هي النسبه اللي سوتها حقها. انا ما سويت طبعا نسب ولا شيء، امم سويت طريقه مبسطه. طبعا لما انت شفت الدراسه هذه انا ما شفتها صراحه، بعدين انا شفتها من عندك صراحه. يوم شفت النسب تقريبا امم نفس النسبه بالضبط. أه... احتياج الطير اللي انا سويته له شلون طلعته. حطيت كميه اكل وشفت الطير هذه الكميه ياكلها ولا ما ياكلها، وعرفت الكميه مالته. لما جمعتها تطلع نفس النسبه اللي حاطتها المنظمه اللي يحتاجها الطير ككل يوم كامل. صحيح. آه تعرف، لانه هذه ابو مهدي في الاخير ترى عباره عن كذا واحد زي ابو مهدي، سووا تجارب ابو مهدي وبعدين طلعوا لنا بالمعلومه هذه. فهو في الاخير يعني انسان زيك زيه. ايه اكيد. طبعا ما في شيء آه انه هو 100%. هذا مو قرآن منزل، هذه تجارب صحيح. وصارت. وما اوتيتم بالعلم الا قليلا. يعني هذا نعم العلم اللي صحيح. احنا قاعد نحصله هذا ولا شيء، نسبة قليلة جدا. ما في شيء يترتب عليه ان هذا لا، هذا لازم امشي عليه. ما في شيء. مع الايام راح صحيح. تكتشف اشياء وتطبق اشياء ثانية وتعرف. يعني حتى لو انت درست هذه الشغلة، مو معناته هذه الشغلة لما تدرسها ان هي خلاص ثابتة. انت شوف الدراسات، صحيح انها احنا قاعد كامله نشوف 100%. الدراسات كعامة قاعد تتغير، صح ولا لا؟ الحين الدراسات نفسها هي كانت قبل صحيح. ولا تغيرت تطورت؟ لا قامت ابدا. تتطور. يعني نفس، اوكي مشوا عليها بعدين شنو؟ تطورت. يعني انا مو معناته انا درست الشيء هذا راح يكون هذا الشيء 100% خلاص راح يتم طول السنين. لا، راح نتطور، صح ولا لا؟ ليش؟ اكيد. لانك انت قاعد برضو تكتشف، العلوم نفسها تتطور. صحيح. قاعد تكتشف اشياء جديده، قاعد تطور من الموضوع. انا اللي بوصله يعني امم ان مو معناته الدراسه خلاص هذه اللي نمشي عليها خلاص. لا، احنا قاعد نكتشف. امم انا اجرب، احاول، قاعد اشوف النتائج. طبعا النتائج اللي انا قاعد احطها لكم وقاعد تصير هذه عن، يعني عباره عن 30 سنه ملخصها في هذا الوقت. امم الكاسكو شلون اعرف ذكر ولا انثى؟ الكاسكو ما نقدر نعرف ذكر ولا انثى الا عن طريق الفحص الدي ان اي. ممكن في مؤشرات نطالع بس ما في شيء 100%.
مهدي. زين، انا فصل عندي كنا صح ولا فصل اي عندك يا ابو عمر؟ بس رجعت ايه. ايه لا عندك مو عندي. ايه، لان انا يعني مسج، انا قبل كنت اشبك على الراوتر بس الحين شابك على مم. التليفون. مثل ما قلنا الكاسكو ما نقدر نحدد مهما كان، حتى انا عارف اطالع الطير هذا اقول هذا ذكر ولا انثى، بس ما اقدر اقول اجزم 100% ان هذا ذكر ولا انثى. ما مم. في شيء يوحي بالضبط هنا، لان في طيور آه، يعني لما تطالعها تحتار ان هذا ذكر ولا انثى. ما تقدر تعرف الا بالتحليل وهم قاعد يجي لنا غلط، ما قاعد يجي صح. بالضبط، احيانا تيجي ملخبطه. ايه، ساعات يصير فيه لخبطه ويطلع غلط، بس مو اغلب الاحيان يعني. لابد الغلط موجود، ما في شيء 100%. ومو معناته ان ذكر خلاص لازم يجيب ابو مهدي. جد تنظيم الاكل واللي سويته مع فلوقي وانا احد المجربين. اخونا صابر هذا عنده كوكاتو ميجر ميتشل. خلنا نتسولف عن صابر لان هذا الموقف صار وياه. خذ الطير من ابو عمر، طبعا صار له ظرف صابر انه خلى الطير عند ابو عمر بحكم ظروف عمله. اللي صار الوضع مع ابو عمر اوكي، صح ولا لا ابو عمر؟ كان وياك، كان يغر مم. وياك واموره تمام، صح ولا لا؟ مم. مم. صابر لما خذ الطير من عندك شنو صار عنده؟ واجه وقف مشكلة ان شوي الطير خلاص. ما يتقبل الغر. ايه، ما يتقبل الغر مم. من عند صابر. صابر كلمني قال لي شلون الطير ما مو راضي ياخذ، وانا قمت اغصبه. قلت له لا تغصب الطير. اذا انا غصبت الطير شنو يصير؟ الطير يبدا يكرهني، مم. ينحاش من عندي، اخرب ولافته، وممكن اجرحه. اذا كنت انا اغره من داخل ممكن انا اجرح الطير ويتعور وممكن يموت. على صحيح. بنا انا اكون انا خايف على الطير انه يصير فيه شيء، واروح اخذ الابره واحط الربله من داخل. حتى لو كانت الربله يعني خفيفه، خفيفة، ممكن ايوه. الطير من داخل يسكر وانت تدخل بالضبط. وتجرحها بالضبط. من داخل. اللي راح يصير فيه الغثيان، ترجيع. اغلب الناس اللي تاخذ الفروخ تواجه مشكله الترجيع، ان الطير قاعد ينغصب في سالفه الغر. للاسف الفتره اللي طافت كان عندي دره ما تقبل الغر. يوم الثلاثاء خذيتها كانت مغروره من داخل. جيت مم. انا بعطيها بالطيب ما تبي. هذا اول يوم خذيتها الصبح مغروره. يوم الثلاثاء بالليل ابغاها ما تقبلت الغر من عندي. خليتها يوم الاربعاء، حاولت بس اني ابوقها، بس ضوقتها اخذت مني نتفه اللي هي نفس سالفه منو صابر. خلينا الطير مم. على راحته. قلت له لا تسوي له ولا شيء. الطير اذا جاع راح يطلب مني الغر، ما راح يموت وينطرني يعني. راح يبدا يطلع صوت، ومن اقرب من عنده راح يهز. بس في البدايه راح ياخذ مني كميه صغيره، بس بسيطة. مجرد مم. انه تسكير الجوع بس. وما يبي، خلاص عندنا انا ما يسمونها اغصبه. بلة أم... ريق. مم. ايوه، لازم انطر الطير على الفتره الثانيه. هذا تنظيم الاكل. تنظيم الاكل حتى بالفروخ احنا قاعد ننظمه بشكل غير مباشر. مم. تنظيم الاكل ترى حق الفروخ، احنا لما نقول والله عطى كل 8 ساعات، ليش نعطي 8 ساعات هذه او 12 ساعه؟ نبي الحويصله تفضي. لما تفضي هني تشتغل غريزه الطير انه يبي الاكل ويطلب ويسوي حركه يجوع. الغار. مم. فاغلب الناس تغلط وتمسك الطير
واديله، وغصب. عبيله واديله، شو يصير فيه الطير؟ ايه، ممكن ينجرح، ممكن يموت على بني انا اغصب الطير. يعني ناس وايد ماتت طيورها بسبب من ان انا غصب اغصب الطير. الطير. لا اخاف انه اخاف انه يموت علشان هو ما كله. لا، هو ما راح ينطرد. اذا جاع الطير راح يبدا يهز بروحه وراح يبدا يحرك راسه. هني انا اجي اعطيه على راحتي. عندنا منو صابر قام يعطي على الراحه لما بدا الطير يتقبل من عنده. اعطوني بودره سيريلاك اقدر اسويها في البيت، ما في مشكله. هذا السؤال 8 مرات. انزين. آه صابر شنو اللي سوى؟ كان خايف على الطير بحكم قيمه طيره. مم. مم. الطير مبلغ وقدره اللي هو كوكاتو ميجر ميتشل، معروف ان ماجر سعره ميتشل، نعم. مو رخيص نهائيا، مو رخيص. فكان خايف على الطير انه يصير في شيء هم يصير بذمته، مو بس اساس مبلغه يعني. فمو مم. عارف كان يتصرف معاه، وفي البدايه كان يغصبه. طبعا لما كلمني انا وبديت وياه انه لا تغصب الطير، عطى على قد اللي ياخذ. ما اخذه من عندك الاوقات، حدد وقتين. حددنا وقتين في البدايه انا وياه، قلت له حط لك وقتين. تعال مثلا الساعه 7 الصبح، اعطيته ما قبل، خلاص اجي له الساعه 7 بالليل اعطيه، راح بالضبط. يقبل مني شيء بسيط. خذ مني هذا شيء بسيط ما اغصبه، اجي له بكره الساعه 7 الصبح. وشاف شنو النتيجه بعد لما صار هذا الشيء، قام يقبل الغرض. مم. والحين الطير ما شاء صح. الله طيران حر، والطير متعلق فيه احسن تعلق. صحيح. اي. كثيرين اللي يخافوا زي كذا، يجيك مثلا اخذ منه اللقمه الاولى واحده ملعقه، ما اخذ منه الا ملعقه واحده، يقول خلاص اروح ارجع له بعد ساعتين. لا، لا ترجع له بعد ساعتين، ارجع له موعد ايه، الوجبه ترجع اللي له بعد بعد ساعتين. ساعتين. انت قاعد تعطيك كل شوي شويه، كل شوي شويه، بس بدون اي. تقبلك انت. ما راح يتقبلك انت. اللي يخلي الطير امم يتجه لك وياخذ لك الامان، الجوع نفسه. ياخذ من عندك، لما يبدا ياخذ من عندك مره مرتين، هني يبدا الامان عنده. لما يبدا خلاص، اي الامان. بالضبط. ايه. احنا موضوع تنظيم الاكل ما تكلمنا حق الطيران الحر، احنا تكلمنا حق تدريب الطير. احنا ما نروض، احنا ندرب الطير على اساسيات احنا نبيها. من ناحيه شنو؟ الطاعه، انه تعال هني تعال هني. اخذ الامان بيني وبين الطير، ان الطير لما يجي وياكل من يديني، هني يصير موضوع الامان بين المنقار وبين الحبه اللي ياخذها من يديني ما سوت له شيء، عطته. بالضبط. امم هذه النقطه اغلب المربين ما يعرفونها. في هو ناس على باله تربي. انه يعني تذله، على باله انه تذل الطير، او لا لا. ايه، هذا موضوع اني انا ما قاعد له، لا، انا قاعد اوضح له ان انت لما قاعد تاخذ من عندي، انا ما راح اسوي لك شيء، ما راح اطقك، ما راح اذيك، ما راح اسوي لك ولا شيء. بالعكس، انا قاعد اقدم لك واعطيك. بناء بالضبط. على هذا اللي انا اسويه، اقدر اوصل حق اللي انا ابيه بنظام المكافاه. في البدايه انا قاعد اعطيه الامان. لما ابلش انا نظام اني انا بالقفص طيري بداخل القفص، وبلشت معاه التدريبات من وراء القفص، وبعدين دشيت له داخل القفص عنده، هذا يعطيني موضوع الامان داخل القفص. لان الطير هذا اذا قعد داخل القفص عرف ان هذا مكانه. مكان الامان، نعم. فانت اذا جيت تبي تتعدى عليه ما راح يرضى، ما راح يتقبل. خاصه اذا الطير اساسا مو متقبل ان انت ياخذ من عندك. فانا اذا استدرجت هذا الشيء، سويته وطبقته على الراحه، مو
انا بيوم على قولة واحد قال لي اذا نظمت الاكل يصعد على ايدي. لا، مو يصعد على ايدك، شكو تنظيم الاكل بصعدة الايدين. انت ما تطير من خطوه لخطوه، صح ولا لا؟ امم. لازم انت صحيح. تمشي الدرج درج درج عشان توصل حق اللي انت تبيه. ما يصير انت من الارضي تنط حق العاشر، ما حد يقدر ينط من الارضي صح. للعاشر، او العكس من العاشر للارضي. فيها مساوئ، فيها اضرار، صح ولا لا؟ ايوه. فانا امشي صحيح. بالتدريج، واوصل بالتدريج، واخذ الامان بالتدريج علشان اوصل حق اللي انا ابيه. في الاخير يطلع على يدك. صحيح. الخطوات اللي احنا حاطينها لما نسويها مع الطير، نبدي معاه، هذه كلها قاعد نروح المخاوف عن الطير. من ناحيه اول شيء اذا هو كان داخل القفص خذ الامان من عندي، بعدين انا لما ادخل ايدي ما في حاجز بينه اللي هو الشبك مال القفص، هني شنو يصير؟ ياخذ الامان داخل، بعدين امم. شوي شوي اطلعه برا. كل وضعيه ياخذها الطير يحسبها شيء ثاني. يعني انا علمته داخل القفص، ممكن اطلع برا القفص، ممكن يهجم علي. صح. بس اذا انا استخدمت الطريقه من اني انا وهو داخل القفص واستدرجته عن طريق الاكل وصعد على ايدي وطلعته وكافأته، هني خذ على الوضع وقام لها بالمكافأة، قام يكسرها وياكل. هني شوي شوي ياخذ الامان، ارد احطه وارد اصعده مره ثانيه، يلا تعال. فانا قاعد اخذ الموضوع من داخل القفص برا لبرا عندي. القفص. من هني اكثر انا، الاماكن امان عند الطير. أيوة. ونفس الشيء اذا كان مثلا على الارض ما يبي يصعد، او كان على الستاند ما يبي يصعد. يعني وايد ناس تواجه مشاكل انه يكون الطير برا عنده تمام وداخل القفص تمام، مو تمام قصدي، انه يعض يهجم ما يبي امم. يصعد. لانه انت ما كسرت تعرف حاجز تعرف الخوف. ابو عمر شنو الخطأ اللي سواه هذا الشخص ولا ما تعرف؟ ان الطير قام يطير ويطب على ايدينا تمام، برا يحطه مثلا على الستاند هذا، يحط ايده يصعد، بس داخل القفص يهجم. امم. تعرف شنو الغلط اللي سواه هذا الشخص ولا ما تعرف؟ ما بدأ معاه من داخل القفص. ما بدأ معاه من داخل القفص. امم. هذا اغلب الناس تخطئ امم. في هذا صح. الشيء. شنو النقطة اللي يسويها؟ يفتح الباب ما ويوخر يفتح الباب، وينادي يفتح الشبك من فوق كمان. ما او يفتح الباب. يفتح الشبك، نفس الشيء، الباب او الشبك من فوق، ويبدا يناديه من بعيد. امم. علم الطير انه اذا انت داخل القفص لازم تطير وتطب علي، انا لما اجي لك هذا وضع ثاني. فالطير احنا ناسسه، احنا نعلمه صح. الاساسيات اللي احنا نبيها بالشكل اللي احنا نبيه، طالما هو موجود عندي فرخ. الفرخ انا اسسه باللي انا ابي، مو هو ياسسني، انا اسسه. الطير اذا خليته على صحيح. راحته آه راح يتحكم فيك. اذا انت خليته على راحته اقول لا خله على راحته، لا، لازم انا اسسه شنو اللي ابي عشان يعرف من البدايه انا ابي كذي، وخلاص هو راح يتاسس ويمشي على هذا الشيء. انا ما قاعد اعاقبه ولا شيء. بالضبط. الطير نفس الطفل، اذا ما وجهته ما راح يمشي بالاتجاه اللي انت تبيه. يعني انت قاعد تاسس بالضبط. طفل، بالضبط. انت قاعد تعاقبه، قاعد تعلمه الصح، صح ولا لا؟ هذه الشغلات صحيح. انت قاعد صحيح. تعلمه اياها، مو غلط، انت قاعد تعلمه الاساسيات مالت الحياه الصحيحه. فانت هذا واصلا الطير لو تركته حيربى بغريزته، يعني بغريزته الفطريه الوحشيه. هو في الاخير صح. اصلا طير طير، وحشي في الغابه، هو الله طير منزل عليه. ايوه. اكيد. فانت اذا شلون ما الطير استغلت يغر. السن هذا. يعني شلون هذا الطير قاعد يسوي هذا لما تطلع عند الفروخ يبدا يغرها؟ هذه كلها غريزه موجوده داخل الطير. السباحه موجوده غريزه داخل الطير.
مو احنا نعلمه. صحيح. ناس تسالني سؤال تقول بالضبط. لي شلون انا اخلي الطير ياكل؟ شلون انت تخلي الطير ياكل؟ حط له الاكل والماء بس، هو بروحه وقت وهو يصير ياكل عنده عرضه الغريزه صح. يبدا يعضعض في البدايه، يعضعض الطير، هذا معناته انه يبي يكسر، خاصه طير الفرخ اللي بينتقل من مرحله لمرحله. خلاص احط له الاكل، مو معناته احط له الاكل خلاص بس ما اغره، لا، اغره اكمل وياه. هو اذا جاع هو بروحه الطير فيه غريزه انه يلعب يبحث ويستكشف، لازم يلمس هذا الشيء، بعدين يبدا يضغط عليه، بعدين يبدا يكسر فيه، بعدين ياكل. صحيح. فهذه شغلات لازم نكون احنا نعرفها، ما نحط ان تنظيم الاكل والله احنا قاعد نعاقب الطير او احنا قاعد نحرمه من الاكل. لا، احنا ما قاعد نحرم الطير. احنا الحين خلنا اسالك سؤال، بالطبيعه الطير شنو الاوقات اللي يقعد ياكل فيها الطير؟ ابي من اول ما يقوم من الصبح لمن يصير الليل شنو وضعيته؟ هل تعرف يا ابو عمر ولا طول ما اليوم تعرف؟ يبحث عن اكل، طول الاكل طول اليوم. ايه، الاكل ما هو متوفر عنده، مو زينا عندنا في الاكل مو الاسر متوفر اول ما يصحى عنده، يلقى اكل. حتى مم. الماي، الماي مو متوفر عنده، حتى بس الماء موجود مو بمكان متوفر. معين، مم. يكون في مجرى معين، خلاص الطير شو يسوي؟ يثبته، يروح يرجع له. اذا كان مم. نهر مار ولا شيء خلاص هذا مكان ثابت، بس ما راح يكون موجود عنده نفس ما احنا حاطين له بالقفص اللي هي علبة الماي اللي هو اللي هي الصحن المعلى. خطوتين ويوصلها. ايوه، مم. يعني نايم قاعد شارب ماسح ايده بالطوف ايه. ونخاف عليه بعد؟ لا، الطير في الطبيعة ماكو طير شيء، ماكو شيء اسمه طير غبي، ما في شيء اسمه طير غبي. الطير اذا كان غبي ما راح يعيش. ولا ايش رايك يا ابو عمر؟ سبحان الله. بغاوات من اذكى المخلوقات اللي خلقها ربي، ولا ما كانت لو صارت الطير اجتماعيه لو معلش. الطير لو الطير هذا يطلع غبي هل راح يعيش؟ من لا ما في. طيب سبحان الله، الله رزقهم هذه الغريزه لا، احنا والتصرف نعطي وكل شيء، ما في مثال، شيء اسمه. نعطي مثال ان هذا الطير غبي، يعني في ناس يقول لك هذا طير غبي. انا قاعد اسال سؤال، هذا الطير اذا كان غبي صدق هذا راح يعيش؟ لا خلاص بيموت، بيجي اي شيء ما ويموت. راح م- ما راح م- يقدر يعيش، لان اذا هو غبي ما راح يبحث عن الاكل ماله ولا راح م. يبحث عن الماء. صح. الطير الاكل مو قدامه يبحث عنه، يطير. ممكن الحين ايه ما ذكرت لي متى الوقت في البدايه اول ما يقوم من النوم شنو يسوي الطير؟ يروح يبحث عن اكل، يبحث عن اكل. يروح يدور. انا قبل فتره شوف يعني، خليني قبل ما نسترسل، فيه فيلم نزله دبلجه او علق عليه ابو خالد بوجودكم قيس، النور. قيس المزروعي، عن قيس الالعاب. ايش اسمها مو الالعاب قيس، الفيجن؟ غير اي قيس المرزوق. المرزوقي قيس اي المرزوقي، عن ابو اي خالد، عن الالعاب الفكريه للاكل هذه. اي الالعاب الفيجن. ولا ايش هي؟ انه الطير في الطبيعه هو اصلا عشان يحصل على غذائه يروح يطير ويبحث من هنا ويطلع هنا ويجي هنا ويجي هنا. فعشان كذا صح، صارت المحاكاه في الاسر. وممكن الاكل يكون فيه داخل شغله علشان يطلعها، لازم يعني يفكر الطير عشان يطلعها. بالضبط. يعني ما في شيء جاهز، يعني يحصل فيه شغلات قدامه بس ما تكون على طول قدامه اول ما يقوم من النوم يطالعها، لا، امم. يطير. الطير يعني اول ما قام من النوم شنو سوى؟ طار. الطير يقدر يطير يعني، مو ما يقدر يطير. امم. هذا هو متى ينام الطير تقريبا؟ المغيب. المغيب تقريبا ساعة كم يصير تقريبا؟ خلنا نقول 6، خلنا نقول 6. 6، اوكي. ومتى راح يصير الشروق؟
نقول قول اذا 6 6 برضو. كان، اذا كان 6 اذا صار بيصير الشروق يكون على 4 4 ونص 5 تقريبا، تقريبا مثلا شبه يعني 12 قريب نص 12 يوم. ساعة، مم. نص يوم. مم. نقول 11 ساعة كاهو الطير، لا هو ماكل لا هو شارب ولا محتاج أي شيء علشان يبدأ يطير. يطير، احنا طيرنا مم. داخل القفص، احنا طيرنا داخل القفص، حاط ريل على ريل وما قاعد يتحرك. مم. وهذاك الطير أول ما يقوم يبحث عن أكله، ممكن يحصله بدقيقة، ممكن يحصله بدقيقتين، ممكن يحصله ب10 دقائق، ممكن يحصله بعد نص ساعة، وهذا قاعد يطير. احنا مم. طيرنا قاعد لا يتحرك داخل قفص، وهم نخاف عليه لأن ننظم أكله؟ لا، مم. ما نخاف، احنا ما جوعناه ولا شيء. وصلت. اي. يعني في ناس تفكيرها انه والله اني انا قاعد استخدم هذه علشان، لا، انا قاعد استخدم ترى طبيعه الطير اللي قاعد يصير عنده. انا قاعد اشوف الطير ينام خلاص ما يقدر يطير بالظلام، ما يقدر يطير، يقعد يتم ليه ثاني يوم الصبح ويقوم والاكل مو قدامه ولا الماي قدامه ويطير. هل كان يحتاج اكل وطاقه عشان يطير؟ ليش هو مو ماكل قبل لا ينام؟ مم. مم. ماكل هو قبل لا ينام. فانا ما عندي مشكله لما انا بطير طيري طيران حر، اطلع وياه، لو الصبح انا اقوم وياه اطلع واخليه يطير، يطير عادي، شنو المشكله؟ عنده طاقه، ليش؟ كان في الطبيعه عنده طاقه، مم. واقدر انا اكافئه واعطيه، صح ولا لا؟ صحيح. واقدر انا اطلع وانا مشبع طيري، ما عندي مشكله. اذا طيري كان مم. اموره تمام وياي داخل البيت ما عندي اي مشكله، اطلع وياه. اصلا انا لما اطلع وياه انا واصل وياه هذه المرحله. انا ايوه، لما هو اطلع وياه في اعتقاد انه يعني اذا طلعت الطير معاك اللي يعني اللي كسبت علاقته وهو شبعان يهرب، هو اصلا ما يرجيك عشان الاكل. هو ترى ليه هو ما لما يروح حبا فيك، ويرجع لك هو ما يرجع لك لما عشان يجي الاكل. لك مم. ايه ما راح يرجع عشان الاكل. احنا نستخدم هذه حق التدريبات اللي احنا نبيها، ان الطير يجيني انا مستعد اشبع طيوري الحين كلهم وابطل البيبان لهم، كلهم راح يطبون علي وما ايوه ناديهم، ايوه، ما له بدون ما صلاة. اناديهم، بدون ما اناديهم كلهم راح يطبون على هني، اعطيهم ظهري كلهم راح يطبون على كتفي. الاكل مو كل شيء، صحيح. احنا لازم يكون عندنا مفهوم، عندنا ثقافه ان احنا لما قاعد نستخدم هذه الشغلات حق تاسيس الطير بس، لا اكثر ولا اقل، علشان اوصل المعلومه حق بالضبط عشان الطير يفهم. بس، عشان يفهم. في بعض المربين آه، يفكر ان هذا يعني اني انا استخدم هذا ما ادخله ويا هذا. اي اكيد انا مالي شغل هذا بهذا، احنا ما تكلمنا، ما قلنا احنا تنظيم الاكل حق الطيران الحره، انا ما تكلمت في هذا الشيء. اي فيديو عندي باليوتيوب موجود اذا في هذا الكلام لكم حق عليه، مم. انا ما تكلمت ولا ذكرت هذا الشيء. انا لما ابدي ويا هذا الطير في هذا الشيء راح تصير العلاقه بيني وبين الطير تمام، عرف شنو انا ابي، وصلت حق اللي انا ابيه. احنا نستخدم هذه الشيء شغلات بعد لما احنا نبدا نعلمه انه ياخذ الثقه من عندنا. نظام المكافاه نقدر نسوي الحركات اللي احنا نبي نطبقها معاه، اللي هي الخدع بس، لا اكثر ولا اقل. انا عندي كانت ميكي صحيح. بدون المكافاه، بدون المكافاه كانت تطبق وياي، بس احنا بدينا في البدايه، هذا المفتاح بس، اني انا بالضبط اعلم بالضبط. طيري. حتى الكليكر، المعلومه هذه في ناس ما تعرفها، تفكر ان الكليكر اني انا استخدمه على طول على طول. لا، انا مم. مستعد عندي فيديوهات مع طيري اني ما استخدم الكليكر، كلمه شاطر بس، خلاص فهم طيري وعرف مم. ان كلمه شاطر انه هو سوى الصح، وما اكافئه بعد.
في ناس تقول لي ما كافأته ليش؟ عادي خلاص الطير قام يطبق، بس اعطيته الكلمه ان انا فهمت ان انت سويت الصح، شاطر، بس احك راسه، بالضبط. هذه مكافاه. بس الطير اذا حب، اذا بدينا نبلش في الحك بالراس، كل الطيور تحب هذا الشيء، بس مو معناته ان انا والله طيري ما انا ما اقدر امسح عليه، ليش ما يخليني امسح عليه؟ لما بس هو يجرب هذا الشيء خلاص، بعدين الطير لما يستسلم يرفع ريشه سبحان خلاص، الله، ايوه يعني ينفش الطير ريشه. مطمئن لك لما يسوي هذا الشيء. امم صحيح. ففي ناس ماخذه الامور ان لا الكليكر هذا ما له شغل بهذا، اكيد هذا ما له شغل بهذا، واحنا ما قلنا ان اساسا دخلنا طيران الحربه. بعدين بالنسبه لطيري، كلام، حركات، طيران حر، كله مع بعض. اطلع بين الناس طير يطير، موجوده فيديوهات والناس كل يعرف، وكان يقولوا لي طيرك يتكلم، اقول لهم ايه ويتكلم بالوي. اقول شنو ابي يقول وراي على طول. وهذا اخوي مساعدش موجود ويانا، وكان الطير عنده واقف وكان يردد وياه، كان يقول له وي وي، وكان الطيري يرد، بس بنفس الوقت كان طير يدورني وطار عنه. الفيديو كذا مره حطيته موجود عندي. يقول لك سمعت انا معلومه يقولون ما يصير تسوي كل الحركات هذه مع بعض. ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله الايام الجايه راح تشوفون الطير شلون يسوي ويطبق وهو قاعد يطير. هذا موجود بعمر طيرك كيوي. طيور ايوه موجوده كلها. نعم. كيوي يتكلم ولا ما يتكلم؟ الا تتكلم. تتكلم بالامر ولا مو بالامر؟ بالامر وعلى كيفها. بالامر وبالرد. ايه. شو اسمك؟ كيوي. كيوي. نعم. اوكي. طيران حر ولا مو طيران حر؟ الحمد لله. نعم. حركات ولا مو حركات؟ مين يقدر على كيوي؟ الحمد لله. هي هذا انت. خلوا جاسم الحداد. هذا مم. ابو عمر. ابو عمر شخص جديد دش توه بعالم الطيور، ودش علي وكلمني. لما دش علي وكلمني كان يبحث، يكلم جاسم الحداد، يكلم محمد عندكم شو اسمه الايرباج، كان نسيت اسمه والله. محمد سنقر، ابو وليد. ايوه ابو وليد. مم. ابو وليد كلم ناس وايد، ابو خالد من الامارات، كل الناس ايوه طرقت بابها. كل الناس. ابو عمر قام يشوف ويطالع ويجرب وعرف ووصل حق اللي يبيه. هو صح سأل هذا وسأل هذا وسأل هذا، انا ادري شنو ابو عمر، ما حد يعرف شنو ابو عمر. ووصل حق اللي يبيه، والنتائج واضحه جدا جدا، ما يحتاج انا اتكلم. طيوره الله موجوده يجزاك الله. وتطبيقاته موجوده. وعشان يثبت لكم الكلام اللي انا قاعد اقوله، كاهية كيوي موجوده، كلام، تتكلم، حركات، طيران حر. الحمد لله. نعم. هل عاق الطيران الحر ان الطير انه ما يتكلم؟ لا ما تكلمت. عاق، ما عاقك. هل عاق انك تطبق وياه الحركات؟ لا طبقت. طبقت. ولما طلعت وياها الطيران الحر، هل احتجت انك تطق لها كليكر؟ لا. كانت ترجع بروحها. صح. صح. احنا وعلى فكره والله عمري ما قلنا في دققت يا ابو دراسات. مهدي.
عمري ما دققت اذا طلعت بطير جيعان ولا ما هو جيعان عمري. إيه ليش؟ مم. ليش؟ ليش انت ما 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 دققت ما على هذا جف. الشيء؟ ما لانك اعرف، انت انا اعرف واثق طيري ما هو بالطير يا ابو الموضوع. عمر. ايوه الموضوع مش يعني. انت مم. اي لانك انت واثق في طيرك، لو انت مو واثق من طيرك ما طلعت معه، لانك انت اسسته من البدايه. خلاص الطير تعلق فيك، عرفك، عرف ان هذا ابو عمر. خلاص مهما الطير طب عند اي شخص، عطى 5 دقائق على طول يرجع حق صاحبه. صح. صح، يعرف تسلم سبحان الله. حبيبي. مهما كان، لان في فترات الطير يوصلها ان الطير لما صارت ربكه عنده، طب عند اي شخص، هذا الشخص يصير مساعد اني انا ادور صاحبي واوصل له. مو شرط انه يطير الطير بسرعه، لانه ياخذ وقت يدقق شنو حوالينه، شنو قدامه، شنو هذا، بعدين يطير. ما بالضبط. يطير على طول. اذا كان مرتاح من الشخص وشايفك انت، عادي يقعد عند الشخص، بس لفتره معينه اجباري راح يطير ويطب عندي. ده خاصه اذا الطير تمكن من الطيران الحر يعني بقوه، لازم يطب عند صاحبه، ما يطب عند اي شخص. خاصه اذا صح. الطير متعلق في صاحبه صح واموره تمام. ففي مفاهيم انا ما درست، صح انا ما درست، في ناس درست وتعلمت وشافت. مو معناته اللي درس انه يوصل احسن من اللي جرب وسوى. اوكي صح عنده معلومه، انا اخذ معلومات اطالع، مو شرط ان احد يقول لي. انا ساعات اطالع فيديوهات، هني تطلع معلومات عندي داخل استنتجها. ممكن الشخص صحيح. هذا ما يعرفها، مم. ممكن هو شخص ما يعرفها اساسا، صارت شغله انا تلفت انتباهي، ممكن اي شخص ثاني ما تلفت انتباهه. ليش؟ لان انا على طول ادرب واستكشف واطالع، اراقب حركات طيري، امور اللي قاعد تصير معه. فهذه الشغلات ان لازم يعني الشخص يعرفها، ان شنو حياه الطير. انت لما انت تسالني تقول لي شنو ياكل الطير، شنو موجود في الطبيعه عنده ياكله، ما عنده مطبخ الطير تقول لي انا اسوي مسلوق. لا، ليش يسوي مسلوق؟ الطير هو يسويه مسلوق؟ عنده مطبخ؟ شويه صحيح. نشغل مخنا، يعني في اسئله قاعد تجيني بديهية، ايوه صح. شيء غريب. بخاخ الرش الريحه، هل الطير عنده ميز تواليت ومنظره ويرش ريحه ويمشط ريشه؟ صحيح. قبل لا تسال الشخص اللي قدامك لازم تعرف انت شنو هذا الطير. الطير هذا عايش بغابه وعايش باحسن عيشه، ريشه مرتب، ريشه صحته احسن صحه. لا تسال اسئله قبل ما تفكر، صح؟ صح ولا لا؟ لازم انت تطالع. صحيح. اوكي انت مو عارف ما يخالف، بس انت في شغلات، في ناس تعطي الطيور تاخذ الشيبس هذا المقلي، الفرايز، امم. هذا ايوه فيه ايوه. دهون. ما حد ترى، في ناس ما تعرف اذا هذا كلا اللي فيه الدهون هذا يطيح الريش مال الصدر. الطير ما عنده مطبخ مثل ما قلنا يحط البطاطا نفسها ايوه ويحطها يقليه. ويفوحها ولا امم. يقضيها وياكلها. لا، ياكلها على عدالها. قشرها موجود، قشرها موجود. اللهم احنا نغسلها. ليش نغسل عشان الفواكه؟ المبيدات بس. المبيدات اللي موجوده. احنا بالضبط ايوه. احنا احنا البشر احنا اللي نخرب. احنا اللي حطيناها، ايوه. ما في شيء بالطبيعه صح صوبهم، كل شيء نظيف، ياخذ وياكل وهو
اموره تمام التمام. عرفت؟ صحيح. بس يعني انا استغرب من هذه الاسئله، يعني إن سالفه اني انا هل ايوه، في بعض اقليها، الاسئله. شوف. هل انا ارش عليه عادي. في شغلات اوكي نحصلها، مو ما نحصل شغلات. في اللي هو شركات، انا الشركه الالمانيه مالت شركه كويكو مم. هذه، يعني المنتجات مالتها طبيعيه. يعني حتى مال السباحه الباث شنو؟ املاح ومعادن. اول طريقه مم. حق علاج الريش انا استخدمتها، وما اعتقد احد يعرفها، وحطيتها باليوتيوب. السباحه عن طريق البحر، الماء المالح. الماء المالح مال البحر، روح شوف شنو فوائده. صحيح. ايوه. الانسان بالجروح، جروحه يروح يدش البحر، تعالج الجروح. ليش؟ البحر شنو فيه؟ املاح ومعادن. قبل كنت اعالج الكاسكو، هذا العلاج، هذه الطريقه. اغطس الطير لحد رقبته، واطلعه واخليه يتشمس. تلقاه هم تغذيته سليمه وكل شيء، بس يصير عنده مشكله بالريش. وعالجت طيور وايد بهذه الطريقه. تاخذ ماي البحر البيت وتحطه عندك غلط، على طول تاخذ الطير وتحطه. هذا على ايامها، هذا كان الحكي بالتسعينات، سنه 96 تقريبا. صار عندي طير كذي، وديته البيطري، قال لي ما له علاج، ولا كان فيه الباث هذا كله مو موجود. الكل يقول لي ما له علاج. الوالد الله يطول بعمره، لما رجعت قال لي ها شنو قالوا لك؟ قلت له قالوا لي العلاج ما في علاج قصدي. ضحك الوالد قال لي العلاج انك توديه البحر وتغطس الطير لهني، تاخذ لك قفص ما تبيه وتخليه ينقع شويه، دقيقه دقيقتين، وتطلعه تخليه يتشمس وترجعه. خلال شهر درز الريش. سبحان الله. هذا شيء طبيعي، ما في شيء كيميكال. انت مم. البحر احنا نسبح فيه، في مم. امراض قاعد تتعالج بالبحر. جروح مثل ما قلنا تعالج الجلد مال الجسم. انا مره صارت فيني هني، قالوا لي شو اسمه، زيت هذه شو اسمها، كيس دهن. تشيز دهني. ايوه. انتفخت، قامت تعورني يا ابو عمر. متعايز اروح الطبيب يسوي لي هذه ابره وكذي ويسحبونها. مم. رحنا الخيران، طبيت البحر. اول يوم قام تعورني حيل من طبيت، ثاني مم. يوم قامت تفش. سبحان الله. قبل لا ارجع احنا قعدنا اسبوع، رجعنا ما في كاهل. هذه ايدي ثنتين كامل سبحان ما في، الله. راحت. مم. كان هذا علاج ما حد يعرفه، ولا انا اعرفه. انا رحت وطبيت وتميت فتره كانت تعورني. اول ما طبيت اول يوم زاد علي العوار. فجاه ثاني يوم قامت تخف هي، قامت تفش لما راحت. سبحان الله. مم. هذه الشغلات الطبيعيه. اما انا اروح احط لي هذا على هذا وما ادري شنو اسوي، شغلات شنو اللي موجوده حوالين الطير هي العلاج له. ليش احنا نقول ننوع له بالاكل، الخضار والفواكه ونتكلم؟ هذه شغلات تكون موجوده. اذا تبيها بالصح يا ابو عمر، اذا تبيها بالصح لازم كل فاكهه تعرف متى فصلها، ايوه صحيح. وين تكون عنده متى فصلها، هني تحطها له. صح. مم. بالموسم. مم. حتى الموسم. الحب الشمسي متى يطلع تعطيه اياه، مم. متى هذا يطلع الفاكهه هذه فلانيه تعطيه اياه. كل واحده بموسمها راح تشوف الطير باحسن ما يكون. صحيح. الطيران الحر، ليش احنا نخلي جناحه ويطير؟ ليش ما تخلي دي. الطير
ليش تخلي جناح طيرك ما تقصه؟ لانه طير. انا هذا لانه هو طير. اللي قص. اي هذا طير. طير. اي هذا اسمه طير. وسبحان يطير. الله يعني كل شيء يرتبط في هذا في شيء ثاني. الطير لما م- يطير هو عادة كله يطير، هذه كلها صحة حق الطير نفسه، رياضة. نفس ما احنا يقول لك الرياضة وقاية نفسهم هم برضو. من العلاج. صح. يعني انت لما تسوي الرياضة عندك مناعتك تزيد، لياقتك تزيد، دقات قلبك، كل شيء عندك يتحسن. الطير نفس الشيء، اذا انت ما تخليه يطير، شوفه انت بس خله فترة وخله يطير، بس يطير لك مترين يبي يموت. صح، ما عنده لياقة. لياقة ما صح. في، م- ما في لياقة. هذا كله ترى من عمر الطير، كله من عمر الطير. إذا ما كانت صحته تمام، أكله مو تمام، ما يطير الطير، هذا كله من عمره هو. إذا أنت تبي صح. تاخذ الطير، ليش تقص جناحه؟ أنا حاط خذ كل شيء. دوق. إي والله. م- مسكين، خليته ضب، ما صار طير، اي هذا كله والله يمشي ضبط. على الأرض. خله يطير، ليش أقص جناحه؟ كل شيء موجود. أنا موجود، أبو عمر موجود، كل الله شيء يعز. قاعد احطه من الاساسيات موجوده، كل شيء موجود باليوتيوب وبالقناه باليوتيوب. كل طير جديد انا قاعد اصوره بالسناب وقاعد احطه من بدايته لما نهايته، لما انا طيره برا كله صحيح. موجود. لا تطير برا، لا تطيره برا، علمه في البيت وخله في البيت، بس خله يطير داخل البيت على خله الاقل. يطير في البيت مو بس. شرط انك تطيره، مو شرط انك تطيره برا، بس انت ما بالضبط. حرمته من شيء اللي هو كان اساسه انه هو طير. يعني انت الحين تطلع تبيني اقص رجولك، يصير؟ ما يصير. صحيح. هذا نفس الشيء، هذا طير، اغلب ليش انا اقصه؟ اغلب الاعذار عشان انا خايف عليه من الكهرباء، لا يروح للكهرباء اقص له جناحه. طيب اذا لا انت خايف عليه انك، ليش ما تاسسه من الاساس انت؟ ليش ما اذا انت تخليه يجي على ماخذه. يدك؟ ليه ما تخليه ما يروح على الكهرباء؟ ليش تخليه يعني في متمرمط؟ ناس، في ناس ما كانت تعرف هذا الشيء، لما عرفته ما شاء الله 3 4 طيور قام ياخذ. يقول لي انا اوكي كنت اجيب طيور بس اخليها بالقفص، يقول لي الحين لا، صح. عندي طيور قام يسوون حركات، دوران، وينجز، يبطل ينسدح، كل شيء، حتى الككه علمه. صحيح. اليوم ياني هذا اللي خذ الكاسكو من ما عندي شاء قال لي هذا الشيء، قال لي مشكور يعطيك العافيه، دشي هو تو ويانا قبل شوي، موجود يمكن على الله. اللايف. قال لي انا استفدت منك انت وابو عمر. الله يجزاك كنت خير. اجيب الطير احطه كذي بالقفص، ليش؟ خلاص اذا انت اساسا مفكر انك تجيبه بتحطه بالقفص، ماكو فايده منه. شنو الفايده منه؟ الطير ما بالضبط. تخليه وياك يحتك وياك، اكسب الطير صوبك. انا انا من قول بابا. الناس اللي كنت اشوف الطيور يا ابو مهدي. ما عندي، انا ترى ماني من هواة الطيور الا جديد، زي ما تفضلت. انا تقريبا ايه 3 سنوات انا عارف، شوف ايه الصورة هذه. توك انت، مو اي. مو من زمان، من اول ما دشيت اي. انت. ايوه. اتذكر هذه الصورة. ايه. فلما دخلت، يعني يمكن ما كانت فيه الحلول بالمصادر العربية. ما كان يعني ابو مهدي كان موجود من اول، بس انا ما كنت اعرف ابو مهدي، ما كنت الا اشوف. فيمكن ايه. اخترعوا المقص والشطرطون والعصاية هذه اللي تضرب بها عشان يروضوا بيها الطيور زمان. هذا الكلام قديم، قبل ما يكون في ايه واحد زي ابو مهدي كان. يشرح لك كيف بالكليكر. ايه انا جربت. ايه هذه الطرق اللي انت تقولها، اللي هذه هي زين. هذيك قديمة. وهذه تبعنا القديمه احنا. هذه ترى انا اعرفها، واعرف شلون اخلي الطير يصعد على يديني، واعرف كل شيء، بها. بس انا ما اعطيك هذه الطرق. مم. هذه الطرق اجبار الطير بدون النتيجة كيف؟ رغبه، بما انك بدون جربتها يا رغبه. ابو مهدي. اي بدون رغبة، يعني يوصل ايه هذه الطير لانه النتيجه، يطلع على بدون يدك، رغبه بس ما يطلع يجي لك. بمزاجه.
إيه، يجي لك مكسور. فرق لما يكون الطير مكسور غير لما يكون الطير واثق فيك، اموره تمام التمام ويجيك بكل ثقه. سبحان الله. اي. نفس لما انت تكون شخص، لما انت تكون هذا الشخص متقرب منه، تقربت منه شوي شوي، غير لما انا اغصبك عليه، اقول لك روح له، يلا روح، هذا الشخص صديقك خلاص. صح صح. يعني هني في كمان يصير من الاشياء ابو الوضع يكون مهدي، سهل. من الاشياء ابو مهدي اللي ينخدع فيها الهاوي الجديد. يشوف طير يطلع على يد، يقول لك ابو عمر انا شفت الطير يطلع على اليد، اقول له صور لي. اول شيء شوف اي واحد يقول لي اطلع على اليد ما اصدقه، لانه الطلوع على اليد كل الطيور تطلع على اليد، بس في طيور تطلع برضاها وفي طيور تطلع مغصوبه، ويبان الطير اللي مغصوب، ايوه يبان من حركه جسمه، من نظرته، من الاشياء هذه يبان. فلما يقول لي يا ابو عمر انا والله لقيت طير صح. اليف ويطلع على اليد، اقول له صور لي. لما يصور لي اعرف انه لا كم يطلع على باقي اليد في اي ولا اي كم شيء، باقي من وبس الوقت؟ والله ابو مهدي لسه اذا باقي حيطلع لي فوق. ايه بس فيجي نبهنا يرجع عشان ابو بس البيت نسكن. يعند، لا يطلع ولا اي شيء. ايه ايه اكيد. هذا اصلا الطير ممكن هو يصعد عليه وهو يرجف. الطير ايوه ممكن بالضبط، يصعد يبان عليه وهو يبان يرجف. يبان يبان. وكثيرين من اكيد الهواة الجدد ركوب الطير للاسف. يبين. امم إيه. هذه الشغلات هذه انا ذكرتها. انا في شخص اقول له تيس، يقول لي حلبه. اقول له هذا الشيء ما لا الحين انا اعطيك الخلاصه ما 30 سنه شرحت لك كل شيء. شو يسوي؟ يطبق شويه من اللي انا قلت له عنه، بعدين يقول لي ايش رايك انا سويت معاه كذي. اعطيته بصريح العباره، اذا تبي تتبع الشيء الصحيح موجود قدامك، ما تبي شوف شخص غيري. ليش؟ بالضبط. لاني انا جربت كل شيء وقلت لك انا في البدايه، قلت له انت شفت هذه الطريقه اللي انت شفت قاعد فكرت فيها انت، انا مفكر فيها قبل 25 سنه ما شاء الله. وطبقتها، طبق. وطبقت شغلات انت ما فكرت فيها لحد الان، وعرف شغلات انت ما تعرفها. ليش تحاور وتداور علشان انك تبي تطلع بشيء؟ انا قاعد اقول لك هذه خلاصه، جربت كل شيء، اشياء ما تخطر على بالك. عندي طرق انا ما تخطر على بالك، ممكن حتى في مربيين ما يعرفونها. جربت كل شيء، كل شيء. ايوه. قبل اسبوع، قبل اسبوعين، قبل اسبوعين تقريبا استخدمت الطريقه بس عشان اثبت حق واحد هذا الشيء. هذا شوفوا هذا الجرح، هذا توه هذا، بس باين عشان جديد. واحد يبي يروح يدفع فلوس. ايه يبي يدفع فلوس علشان يدرب طيره. قلت له انا كل شيء حاط لك اياه. قلت له تبيني اصعد طيرك على ايدي؟ صعدته اذا موجود بعد ما ادري، وصعدته قدامه. قلت لك هو طيرك ما قاعد يعض، بس في البدايه عضني في البدايه. قلت له انا طيرك هذا بسرعه راح يتعلم، اسمع كلامي روح. حطيته على ايدي، صعدته، وقفته على ايدي، انصدم صاحبه. قال لي سبحان الله. شنو هذا؟ قال لي انا يهجم علي. قلت له اوكي هجم علي هو، بس انا اعرف شلون انا ادش عليه. بس هذه الطريقه غلط، انا ما ابي استخدمها، بس ابي افهمك ان ما لا داعي. شفت الطير كان واقف على يديني، انزين وبعدين شفته، قلت له شفته شلون مرتبك الطير؟ انت لما توديه حق شخص ويسوي لك شيء، لما تاخذه انت بتصعده راح يصعد عليك ويوقف كذي نفس هالوضعيه. بس لما تبلش في طريقه تنظيم الاكل وتدريب الطيور اللي حطيت لك اياها بالاساسيات بالكامل، راح تحصل على نتيجه غير. في ناس طبقت تنظيم الاكل، موجود مو موجود الكلام، كلام الطير قام يتكلم.
او طيره مثلا صح كان يتكلم ووقف كلام، وقف كلام، رجع الكلام تنظيم الاكل. صح عرفت ليش رجع الكلام؟ لانه صار في جوع عنده، الطير يبدا ينادي بالكلام اللي هو حافظه، فبعدين خلاص يصير بالضبط. الوضع عنده تمام، يرجع حركه الطير داخل القفص، اللعب داخل القفص. ليش؟ اشتغلت غريزه البحث عنده، قام يصعد ينزل يدور تحت يحوس. اما اذا كله اكل قدامه، في طيور خلاص توقف كذي، كأنك حاط لعبه، صح حطيت الاكل قدم اكل، ووقف خلاص، كنا ابو الهول واقف. شنو الفائده من هذا الطير؟ سبحان الله، زينا ترى، زي البشر، زي مثلا الطالب ايوه، السمين، الدب اللي ما ابن يتحرك، الكرش. الفاشل ويا ابو كرش هذاك، وواحد يكون لا رياضي وسكس ايوه، باك ويتحرك ومدري ويش، نفس سبحان اي الله احنا نبي زينا طيورنا زيهم 6 باك. بالضبط. ايوه انا طيوري كلهم سكس باك. ايوه حتى انا. كله سبحان الله. لازم، ما هو عندي طبيعة واحد الطير لازم كرشان. يتحرك، لازم يتحرك طبيعي، يتحرك يبحث عن أكله. قلنا بالضبط. الصبح يقوم يبحث عن أكله، مو ماكل الطير، ما عنده ماي، ما عنده أكل، يبحث. ممكن يحصل قلنا 5 دقائق، دقيقة، دقيقتين، 10 دقائق، نص ساعة، ساعة إلا ربع، يبحث عن أكله. حصل الأكل، صحيح. ممكن يحصل كمية ترى قليلة وياكلها، ويبحث مرة ثانية. خلص صحيح. شبع الطير، يقضي يومه لعب، يصعد ينزل. اذا كان متزوج يروح يبحث حق بيته، حق صح. زوجته، يوكل زوجته، يوكل فروخه، ويصلح يوكل الزوج كمان. عشان ايوه. ويصلح كمان عش الزوجيه، يعني ما حيلقى عش إيه على الزوجيه طول، جاهز. اي على طول يسوي هذه ما الشغلات. بيلقى يمكن هذا بياضه، ما حيلقى البياضه، حيقعد ياسس في البياضه، حيقعد يسوي اشياء كثير. ابو ابو كرش هذا منو؟ كنا طبلنا على كرشه. ما يصنع ابو مهدي فالطير من يقول. طبيعته. الطير من طبيعته الحركة. لما يقول لي واحد طيري والله كله يتحرك، كله يطلع صوت، شنو تبي؟ هذا طير. تبي قاعد متربع ما يصير، تبي صح. صنم ما يصير، هو طول بنفس الوقت الوقت هاي. تبي يسوي وياك وهو صنم، شلون؟ ما يصير اذا ما صح. كان. في طيور انا كلموني على سالفه انه باقي واقف. 30 ثانيه يا ابو مهدي، دوب انتبهت، باقي خلاص 30 ثانيه نسكر مره ونقفل. ثانيه ان شاء الله، لنا لقاء اخر. يا نشوفكم على حبيبي. خير ان شاء الله. وانت طيب يا حبيبي يا ابو مهدي. سجل فرصتنا. هذا اللايف ها. اي مصعب اكيد هنا معانا مسجل ان شاء الله حيكون. يلا زين، على انت طول. ليش ما تسجل؟ والله الله يجزاه خير مصعب، الله يجزاه خير، قاعد مسكين هذا يرفع. مصعب. اي والله. يلا الله الله يعطيك.